السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أذكر لكم اليوم قصة وأقف معها وقفة، وصراحة القصة حصل فيها تصرف أوقع في إشكال، مع أننا كنا نستطيع أن نخرج من المشكلة بأسهل الوسائل والسبل. الثقة العمياء أوقعت في مشكلة كبيرة. باختصار، هذا شخص باع عقار، كانوا ورثة، وجاء الوكيل الورثة باع عقار على أحد الأشخاص، وللأسف المالك الحقيقي ما كان غير موجود، أو المشتري الحقيقي. من كان الموجود؟ كان الوسيط اللي هو وكيل المشتري. تم تقييم العقار وتم بيع العقار وتم إصدار شيكين، شيك لجميع الورثة تقريبا 90% من المبلغ، وشيك بالمبلغ المتبقي للقصر. طبعا القصر لابد يستخرج لهم إذن من المحكمة حتى يكون البيع عن طريق المحكمة. الآن تجي المشكلة. قبض البائع الثمن اللي هو بصفته أصيل وبصفته وكيل، باقي الشيك القصر موجود لكن لابد عن طريق المحكمة. في هذا الأثناء البائع للأسف من حسن النية تواصل مع الوسيط، قال الوسيط أنا بخلص لك الموضوع ولا تشيل هم، خلاص سوي لي وكالات وأنا بخلص لك الموضوع من الألف إلى الياء، كان في مدينة وهذا في مدينة، أنا براجع المحكمة وأنا بستخرج الإذن للبيع وأنا بأسلم الشيك وأنا إلى آخره. الواقع وش اللي حصل؟ بالفعل سوى وكالات، حتى الولي على القاصر سوى وكالات للوسيط اللي هو وكيل المشتري، وهذا راح يراجع وتمم الإذن واستخرج الإذن وأفرغ العقار. كانت حتى الوكالات تخول الإفراغ وأفرغ العقار، وبعد ما تم الإفراغ استلم الشيك بصفته وكيلا للقصر لأنه معه وكالة من الولي. المشكلة وين؟ بعد الإفراغ يدورون الوكيل ما يلقوه، يكلمون المشتري قاعد يماطل، صار تواطؤ بين المشتري وبين الوكيل. وش التفاصيل؟ ما ندري. اللي نعرف ان في ثقة عمياء أوقعت في هذه الإشكالية. بدأ المشتري الآن يبتز البائع، يقول فيه أشياء، في عيوب في العقارات، في فواتير، في مدري إيش، خلصونا ونعطيكم. عبارة عن ابتزاز صريح. يتواصلون مع الوكيل يقول ما أدري. طبعا الشيك استلمه الوكيل بشكل صريح ما يحتمل التكذيب. الوقفة الوحيدة اللي أنا أقولها، كيف أنك يخطر على بالك أنك تعطي شخص غريب وكالة تخول الإفراغ والاستلام بغير تروي، وهذا الفعل بتروي وبغير تروي غير منطقي. ليس من المنطقي أن كل من عرض عليك خدمة ولو كانت بالمجان أنك تعطيه وكالة وتسند له جميع المهام. هذا خطأ كبير، لا سيما إذا كانت في أموال الغير. بتضيع مالك بكيفك، مع أن هذه جناية على مالك، لكن تضيع مال غيرك بهذا التصرف. هذه من الإشكالات الكبيرة. إذا انتبه لا تضع الثقة إلا في محلها وبقدر معقول.